الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأوا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. القرآن الكريم هو كلام الله العظيم تعلمه وتعليمه والاستماع إليه من موجبات الأجر والثواب، وكل حرف من القرآن يقرأ بعشر حسنات. يقول الحبيب المصطفى صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: ما قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. سيدنا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال الرسول الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: ما تعلم القرآن وعلمه وأخذ بما فيه كان له شفيعا ودليلا إلى الجنة. صلوا على الحبيب.